أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله لسري بغير شفيع فيقضي
واسأل الله من فضله.
متنجزا ما وعدت من الصفح عمن أحسن بك منا وما أنا يا رب وما خطري هبني بفضلك وتصدق علي بعفوك أي ربي جلل لي بسترك واعف عن توبيخي بكرم وجهك فلو اطلع اليوم على ما فعلته ولو خفت تعجيل العقوبة لاجتنبته لا لأنك أهون الناظرين وأخف المطلعين بل لأنك يا رب خير وأكرم الأكرمين ستار العيوب غفار الذنوب علام الغيوب تستر الذنب بكرمك وتؤخر فلك الحمد على حلمك بعد علمك وعلى عفوك بعد قدرتك ويحملني ويجرئني على معصيتك حلمك ويدعوني إلى قلة الحياة سترك علي ويسرعني إلى التوثب على محارمك معرفتي بسعة رحمتك وعظيم عفوك يا أين سترك الجميل؟ أين عفوك الجليل؟ أين فرجك القريب؟ أين غياثك السريع؟ أين رحمتك الواسعة؟ أين عطاياك الفاضلة؟ أين مواهبك الهنيئة؟ أين صنائعك السنية؟ أين فضلك العظيم؟ أين منك؟ أين إحسانك القديم؟ أين ك
كرمك يا كريم به فاستنقذني وبرحمتك فخلصني يا محسن يا مجمل يا لست أتكل في النجاة في من عقابك على أعمالنا بل بفضلك علينا لأنك أهل التقوى وأهل المغفرة تبدئ بالإحسان نعما وتعفو أجليل ما تنشر أم قبيح ما تستر أم عظيم ما أبليت وأوليت أم كثير ما منه نجيت وعافيت يا وانقطع إليك أنت المحسن ونحن المسيئون فتجاوز يا رب عن قبيح ما عندنا بجميل ما عندك وأي جهل يا وأي زمان أطول من أناتك وما قدر أعمالنا في جنب نعمتك وكيف نستكثر أعمالا نقارن بها كرمك بل كيف يضيق على المذنبين ما فوعزتك يا سيدي لو نهرتني ما برحت من بابك ولا كففت عن تملقك لمن تهى إلي من المعرفة بجودك وكرمك وأنت الفاعل لما تشاء تعذب من تشاء بما تشاء كيف تشاء وترحم من تشاء بما تشاء كيف تشاء لا تصغر عن فعلك ولا تنازع في ملكك ولا تشارك في أمرك ولا تضامد في حكمك ولا يعترض عليك أحد في تدبيرك لك الخلق والآب وتبارك الله رب العالمين يا ربي هذا مقام من لا
والفضل العظيم والرحمة الواسعة. أفترى
وارزقنا من مواهبك، وأنعم علينا من فضلك، وارزقنا حج بيتك وزيارة قبر نبيك، صلواتك ورحمتك ومغفرتك ورضوانك عليه وعلى أهل بيته، إنك قريب مجيب. وارزقنا عملا بطاعتك، وتوفنا على ملتك وسنة نبيك صلى الله عليه وآله. اللهم ارحمني ووالدي كما ربياني صغيرا. عندما أقبل ركب الهاشمين من كربلاء بعد طول العناء، رجعوا لا ناصر له ولا معين في تلك البروق، ووقفوا على مشارف المدينة، ولم يجرؤ أحد أن يدخل إليها بدون الحسين عليه السلام. فأنشدت أم كلثوم مدينة جدنا لا تقبلينا، فبالحسرات والأحزان جينا. ألا فاخبر رسول بأننا قد فجعنا في أبينا، وأن رجالنا بالطف صرعا بلا رؤوس وقد ذبح المدينة. وأخبر وبعد الأسر يا جدنا سبينا، رسول الله بعد الصهر صارت عيون الناس ناظرة إليه، بناتك في البلاد مشددين، أفاطم لو رأيتينا سهارا، ومن سهر الليالي قد عبينا. فلو مدينة جدنا لا تقبلينا، فبالحسرات
اللهم اكف كل عريان، اللهم اخلع عن كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم لا تكن غريب، اللهم فك كل اسير، اللهم اصلح كل فاسد من امور المسلمين، اللهم افتح حوائج جميع المؤمنين والمؤمنات في مشارق الارض ومغاربها سيما من دعوناك لهم الحاضرين والسامعين الى ارواح موتاهم وشهدائنا جميعا. الفاتحه قبلها صلوات على محمد وآله.